واحده. عندي كباب حاضر، راح اجهزه. سفرة على السريعة. طبعا من عندي اغرب اكل اللي ما اعرف اسويه، كباب، نقانق، سمبوسة، بيض، والله ما اعرف شنو طالع السفرة. بالله الله عليكم، بس قولوا لي. فجأة تطلع براسهم نطلع سفرة، حضري هذا الأكل هيجي إلنا. يلا خل أجرب وأشوف. عندي هذه الطماطم والفلفل والبصل واحد، بعدين أضيفه على الكباب. ما أريد أدهن الكباب يصير ما طيب، يعني ما أعرف، دهنة شوية تجي مالت الكباب في ريحة ما حبيتها. مكان صار حطت فيه حبشتكلات على النار. بعدها على رشة فلفل حار أسود، رشة ملح، رشة فلفل حار همين، يصير كلش طيب. أحرقهم شوية. نضيف عليه رشة صوص طماطم. هذا شكله النهائي، أتمنى يعجبكم. أخذها بالمقلاية الهوائية. حضرت أشياء السفرة على السريع، هاي الكباب والطماطم وهذا البيض وهذا النقانق وهاي حبشكلات طماطة وبصل وفلفل حار وفلفل بارد، اوف، والكليتشة والسمبوسة، يا ويلي، والشاي والقهوة حاضر والصوصات والخبز والحاب لا ننسى، يا ويلي يا ويلي. وهاي الماعين والخواشي والقلاصات والقهوة والكابتشينو كله هنا. ايش بقى؟ بقى مي بارد وبيبسي، واروح كله اعلبه واحطه بالاكياس. يلا bye.